كل واحد والجمال له يختلف، صح؟ صح. اني هذا بالنسبة لي جمال. خلينا نشوف كان عين النزيف مالته قبل العمليه، باع النزيف، كل شيء ما تقدر تشوف من الشبكيه، لا العصب لا النزيف. واليوم اريد تشوفون لوحة بيكاسو، بعد جمال. اوه، شلون جمال! دا تشوف، شوف الليزر هنا أنا مسوي لك اياه، هاي ورا العملية كلها الليزر. هاي صار ايش قد من العملية احنا؟ 7 ايام. 7 ايام، لا غاز لا سيليكون لا اي شيء. 7 ايام انت لوز. لوز لو جوز؟ لوز، لوز احسن. ها؟ لوز احسن. لوز احسن. لأن عاد لا، بس يقول لك عندي الجوز احسن، بس بعد شلون حلو، اني ايش قد يعجبني اشوف اتفرج على هاي. تمام. زين. باوعت. دكتور، ايش هذه؟ هذا؟ إيه. هاي بقايا دم تروح هاي. تمام. بس شوف الاوعية الدموية مالتك كانت فارغه، ما بيها دم، ما يوصلها دم. تمام. فهاي كل هالمنطقة عالجناها، بس قبل. أوه. باوع، شوف شوف بعد. إيه. شفت الفرق؟ هذا مركز الشبكيه، هاي اهم منطقة اللي نحافظ عليها، البقية مو مهم، لان اصلا ما كان يوصلها دم، وهي هاي اصلا كلها كانت ميته، فلذلك نسوي لها ليزر، نحافظ على هاي المنطقة، بؤبؤة الشبكية أو الشائبة الصفراء، مركز الشبكية، وهذا العصب البصري. ذولا مثل الأخوة والخوات، واحد يم الأخ، twin. يعني الامور.